السماء. بسم الله افتتحت وبالله ختمت وبه آمنت. بسم الله أصبحت وعلى الله توكلت. بسم الله على قلبي ونفسي. بسم الله على عقلي وذهني. بسم الله على أهلي ومالي. بسم الله على ما أعطاني ربي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الوافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله، الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله